الو، السلام عليكم، شلونك كابتن؟ وين الكابتن ايمن؟ ايه. السلام عليكم، الحمد لله على السلامة كابتن. طيب ان شاء الله. طيب يا معود، قلقتنا من البارحة. ايه، ان شاء الله، ان شاء الله خفيفة. هسه اطمنا من خلال الاتصالات مع الكادر الطبي، الحمد لله، الحمد لله مشافى، تمام الصحة والعافية. لا لا، بسيطة بسيطة ان شاء الله، مشافى مشافى ان شاء الله. بعدنا هنا بعد قدامنا مشوار تصفيات والمونديال ان شاء الله. ان شاء الله يعني نهنيك احنا بالفوز والهدف الرائع، والحمد لله المرة الرقصة مالت الهدف ما بيها طرد. ايه، دير بالك، ايه، مشافى مشافى. ايه. كابتن عدنان، كابتن عدنان، تسلم على كل الاخوة في الكويت، وزير الصحة، الاتحاد، يعني على الاستجابة السريعة والاهتمام بكابتن ايمن، وايضا تشكر اياهم على ترتيبات دخول المشجعين العراقيين، جزاهم الله خير. يعني احنا كنا اشقاء واخوه، وهذه بالتاكيد فعالية رياضية تزيد من اواصر الاخوة بيناتنا، فتقدير واحترامي لهم تبلغهم بشكل رسمي. وتطمني يظل تواصل. وين ايمن؟ اعطينا ايمن. لا عزيزي، احنا كنا بالخدمة، الوالدة رتبت لها سمه دخول وراح ادز لك اياها للكويت. اي راح ادز لك اياها اليوم. ايه الله الله، يلا اريد قلبك قوي حتى ترجع ان شاء الله، ان شاء الله صحة وعافيه. يلا طيب ان شاء الله، اخذ راحتك اخذ راحتك، خليه يرتاح خليه يرتاح. شكرا كابتن عدنان، مع السلامة. امان الله، امان الله.